سلسلة تحويل المنزل من الصفر إلى سمارت مستمرة على القناة، واليوم راح نحول جرس المنزل إلى سمارت بأقل من 15 دولار. الجرس راكب عندي على باب البيت. هذا هو مكان تركيب الجرس. طبعا أنا مواجه عدة مشاكل. السلام عليكم. أول مشكلة واجهتها مع هذا الجرس إنه البيت طويل، ما بسمع الجرس في الغرف الداخلية، فراح نزيد صوت الجرس. والمشكلة الثانية بسبب وجود زر الجرس بجانب إضاءة الدرج، إنه في أشخاص بخربطوا ما بين كبسة الجرس وكبسة الدرج. خلينا نحول هذا الجرس إلى سمارت. راح نفك الجرس بالكامل من مكانه ونشرحه على الطاولة عشان تكون الأمور واضحة بالنسبة لكم. أول خطوة قبل ما نحول هذا الجرس إلى سمارت لازم نتعرف على دائرة الجرس. هذا الجرس بيشتغل على 220 فولت، واصله خط بارد بشكل مباشر وخط حامي مقطوع راكب على كبسة، من الكبسة طالع إلى الجرس مباشرة. مجرد ما نضغط على هذا الزر راح يرن الجرس. خلينا نشوف كيف راح نحوله إلى سمارت. الآن عشان نحول هذا الجرس إلى سمارت بنحتاج واحد من أجهزة شيلي لتحويله. طبعا لا يصلح لهي الطريقة غير أجهزة شيلي. طبعا بإمكان نركب واحد من الأجهزة هاي، الشيلي 1، شيلي 1 بلس، البي ام بلس. الأفضل في هاي الطريقة هم فئة البلس، وراح نعرف سبب اختياري لفئة البلس لتحويل الجرس إلى سمارت خلال الفيديو. وتحويله إلى سمارت بأجهزة البلس راح يقدم لنا العديد من المزايا، ومنها بإمكاننا نفصل الجرس ما يرن في الأوقات اللي بتناسبنا. بإمكان نخلي مساعد أمازون يرن في الوقت اللي احنا بدنا إياه، ونحدد المساعد اللي راح يرن. كان نستلم تنبيهات على الهاتف إنه الجرس رن، والعديد من المزايا. خلينا نبلش في تحويله. أول خطوة في تركيب شيلي 1 بلس على الجرس إنه احنا راح نمد خط بارد مباشرة من نفس الخط البارد اللي مغذي الجرس إلى شيلي 1 بلس. الخطوة الثانية راح ننقل الخط اللي طالع من المفتاح أو السويتش إلى الجرس، راح ننقله إلى الأو على شيلي 1 بلس. هذا هو شكل الخط بعد التركيب. هيك احنا نقلنا التحكم من المفتاح إلى شيلي. شيلي الآن هي اللي سيطرت على الجرس، لكن شيلي بتحتاج الآن الخط الحامي عشان تشتغل. فراح نلغي الكبسة هاي وناخذ الخط الحامي اللي موجود عليها ونوصله إلى شيلي. هذا هو شكل الخط الحامي بعد ما نقلناه، اللي كان راكب على الكبسة خليناه موصول بشيلي مباشرة على حرف ال. هيك شيلي وصلها التيار الكهربائي وبإمكانها تشتغل. لكن شيلي 1 وشيلي 1 بلس من دون كل أجهزة شيلي بيحتاجوا خط حامي إضافي يطلع كمان على حرف الاي اللي هو الانبوت، لأنه هذا دراي كونتاكت فبحتاج خط إضافي. شرحنا هذا الموضوع في العديد من الفيديوهات السابقة، شو هو الدراي كونتاكت. فالآن رح نوصل كمان خط إضافي حامي على الاي. هذا هو الخط اللي طلعناه مباشرة من الحامي إلى الانبوت على شيلي. فالآن صار شيلي واصلها تيار كهربائي، واصلها كمان خط إضافي حامي على الانبوت. الآن بإمكاننا نرن الجرس من شيلي. خلينا نجربها مباشرة وبعدين بنشوف شو الفكرة اللي إحنا ناويين نوصل لها. الآن أضفت الشيلي على التطبيق وراح نشغلها مباشرة، لكن قبل ما نشغلها راح نضيف تايمر أوتو أوف بعد أقل من نصف ثانية، كافي 0.2. فراح نحط مباشرة عندنا هون 0.2 ونعمل سيف. هيك صار عندنا تايمر انها تطفي مباشرة الشيلي، مجرد الضغط عليها انها تطفي مباشرة بعد اقل من نصف ثانية عشان نحاكي زر الجرس. فراح نجربها الان، شغالة بشكل ممتاز وطفت مباشرة بعد رن الجرس، وهذا هو المطلوب. خلينا نضيف زر الجرس الان ونشوف شو الفكرة اللي احنا ناويين نوصل لها. الان جهزت مفتاح الجرس بسلك داخل عليه وسلك طالع منه، راح نركبهم مباشرة على الشيلي 1 بلس بهذا الشكل. خليني أركبهم. هذا هو الشكل النهائي بعد التركيب. مفتاح الجرس وصلنا له سلك حامي وطلع منه سلك مباشرة على الاس دبليو على شيلي 1 بلس. الآن بإمكاننا نجرب الموضوع بشكل كامل. الآن خلينا نعدل إعدادات المفتاح هذا من خلال التطبيق. راح نروح على سيتنج، راح نروح على الانبوت اوتبوت سيتنج، راح نغير المفتاح من نوع سويتش إلى بتن، وراح نختار مومنتري. هو راح يختار بشكل مسبق مومنتري، وهذا هو نوع البتن اللي هو الزنبرك، يسمى مومنتري على شيلي. لو ضغطنا عليه الجرس شغال بشكل طبيعي، لكن أنا ما استفدت إشي. هذا هو جرس عادي، رجع زي ما كان، رجع إذا ضغطت على الجرس يرن الجرس. الفكرة من الموضوع إني أنا بدي أعطل الجرس هذا عن العمل في أوقات محددة، وبنفس الوقت بدي أستفيد منه إني أستلم تنبيهات على الهاتف، وكمان أستلم تنبيهات على مساعد أمازون إنه رن الجرس، وأخلي الجرس الحقيقي شغال في الأوقات اللي أنا بدي إياها. النقطة اللي رح نعملها الآن إنه إحنا رح نغير نوع البتن إلى ديتاتشد. في هاي الحالة لو ضغطت أنا على المفتاح الجرس تعطل، بطل يرن، لكنه بعده شغال من التطبيق.
لكنه تعطل من المفتاح. لأن كيف راح أخلي هذا الجرس يرن؟ في مواعيد محددة، لما حد يضغط على هذا المفتاح يرن الجرس. راح نروح على إشي جديد موجود في شيلي 1 بلس فقط، وشيلي 1 بي ام بلس، اللي هو اسمه ويب هوك. هذا بيسمح لي إني أنا أختار لهذا المفتاح سيتنج معين يعمله ضمن أوقات معينة. خلينا نشوف شو الطريقة. راح نضغط على اد، راح نحدد الوقت اللي مسموح لهذا الجرس إنه يرن فيه. راح أسمي هذا السيتنج تيست. راح أحدد له إنه مسموح له يرن من الساعة 8 صباحا للساعة 12 منتصف الليل. وراح أختار إنه إذا المفتاح عمل بوشت اللي هو انكبس زر ضغطة واحدة، فراح نختار هذا الخيار وراح نحط رابط. هذا الرابط راح يرجع أمر لشيلي نفسها إنه اعملي اون للسويتش للريلي عشان يرن الجرس. هذا الرابط طبعا راح نعمل له، أنا عامله حفظ، راح نعمل له بيست الآن. هذا الرابط هو عبارة عن اي بي ادرس مع سلاش ريلي سلاش 0 تيرن اون. هذا الرابط راح تاخذوه زي ما هو، والاي بي ادرس كمان راح يضل زي ما هو بدون اي تعديلات، حتى لو كان رنج الاي بي عندك مختلف، لانه هذا الاي بي يسمى لوب باك اي بي ادرس. يعني هذا الاي بي في النتورك بيرجع الامر لنفس الجهاز بغض النظر عن رنج الاي بي الموجود عندك. فراح راح تاخذ الرابط تحطه عندك زي ما هو، وزي ما حكيت لكم راح يكون رابطه موجود في الاسفل للرابط هذا. فراح نعمل سيف الان. هذا الرابط اعطى صلاحيه للمفتاح يعطي امر اون للريلي ضمن وقت محدد اللي احنا حددناه. فلو الان رجعنا جربنا المفتاح رن معنا الجرس بشكل ممتاز. الآن أول خطوة استفدت منها، صار بإمكاني أعدل المفتاح ضمن أوقات محددة. فأنا بإمكاني أعطل هذا الجرس الفعلي في أوقات النوم، وما بدي أستلم منه، ما بدي أي حدا بيضغط على هذا الجرس. لو ضغط بالغلط كان بيضوي إنارة الدرج وضغط بالغلط على هذا الزر، الجرس ما راح يرن. الآن شو راح أستفيد كمان من هذا الموضوع؟ الآن بإمكاني أعمل أوتوميشن إني أستلم تنبيهات على الهاتف وعلى مساعد أمازون مساعد أمازون وكل سماعات أمازون الموجودة عندي في المنزل ترن الجرس بالمواعيد اللي أنا بحددها وبارتفاع الصوت اللي أنا بحدده على المساعد وفي الأوقات اللي أنا بحددها. خلينا نجرب الموضوع. الآن خلينا نعمل المشهد الخاص بمساعد أمازون والتنبيهات على الهاتف وكيف ممكن نستفيد من هذا الموضوع. راح نضغط على اد سينز وراح نسميها مين دور. الاسم هذا مهم بهاي المرحلة لأنه مساعد أمازون راح يحكي نفس الاسم اللي مكتوب هون لما يرن الجرس، فمهم الاسم بهاي المرحلة. راح نضغط على نكس. راح نختار الشرط إنه في حال تم الضغط على المفتاح، فراح نروح على غرفة التست. راح نختار الشيلي 1 بلس. راح نختار إنه في حال تم الضغط على المفتاح الجرس وعند أي تغيير راح نختار سيف. راح نروح على الأكشن. شو الأكشن اللي راح يصير لما يتم الضغط على مفتاح الجرس؟ راح نختار اد اكشن، راح نختار تنبيهات، راح نختار على مساعد امازون، وراح نختار نوتيفاي اليكسا، وراح نختار سيف. الان راح نختار كمان اكشن، وراح نختار تنبيهات، وراح نختار تنبيهات على الهاتف، وراح نختار ستاندر، وراح نسميها مثلا الجرس رن، وراح نختار سيف، وراح نضغط كمان مره سيف. هيك بيكون تسيب عنا السيناريو اللي احنا عاملينه. راح نروح على مساعد امازون. راح يظهر عنا على مساعد امازون راح يظهر عنا جهاز جديد اسمه مين دور، بناء على اللي احنا عملناه. بس بناء على تنفيذ هذا السين راح يظهر عنا هذا الجهاز الجديد. فراح نروح نبحث عنه. مين دور ظهر معانا. مين دور راح نضغط على مين دور. راح نفعل اول خيار اللي هو شو هي الأجهزة اللي احنا راح نستلم عليها التنبيهات لما يتم الضغط على الجرس. بإمكاني اختار أي مساعد بدي إياه من المساعدات أو كل المساعدات الموجودة عندي. راح اختار 3 مساعدات من ضمنهم المساعد الموجود أمامنا اللي هو الإيكو دوت وذ كلوك. فراح اختار هدول ال3 مساعدات، وراح نختار تفعيل الدور بريس نوتيفيكيشن، وراح نختار الصوت. بإمكاننا نختار صوت للموضوع، مثلا الصوت الديفولت مناسب، راح اختار هذا الصوت. هيك المساعد صار جاهز إنه يرن الجرس لما يتم الضغط على الزر. خلينا نجربها الآن. مباشرة وصلني تنبيه ورن المساعد ورن الجرس. في حال انقطاع الإنترنت راح أخسر التنبيه على الهاتف وراح أخسر التنبيه على المساعد، لكن الجرس راح يضل يرن كما هو في السابق. طبعا بإمكاني أعطل رنة الجرس على المساعد أمازون بأوقات محددة عن طريق تفعيل عدم الإزعاج في أوقات النوم، فما راح يرن المساعد. فبإمكاني أتحكم في الصوت والارتفاع بالأوتوميشن من خلال الروتين على مساعد أمازون. بإمكاني أتحكم بأي خيار بدي إياه من ناحية ارتفاع صوت المساعد لما يرن الجرس
وامتى ينبه وامتى ما ينبهش. ما بدي ينبه في منتصف الليل، بفعل وضع دو نوت ديسترب في المنتصف الليل اللي هو وضع عدم الازعاج. فبفعل على كل السماعات وضع عدم الازعاج عشان اذا رن الجرس في منتصف الليل ما يرن على المساعدات اللي انا اخترتها. فخيار ممتاز ورائع ومفيد. وطبعا زي ما حكينا هذا الزر بإمكاننا نستفيد منه بأمور أخرى كثير. وجوده على باب المنزل بإمكاننا نفعل عليه دبل بريس، يدوي لنا إضاءة داخل المنزل وإحنا داخلين، يعطل الإنذار بطريقة معينة. طريقة تعطيل الإنذار لها طريقة شوي ترك جميل، راح أشرح لكم إياه لجماعة هوبيتات، راح أشرح لكم إياه قريبا إن شاء الله. وطبعا الآن راح ننقل هذا اللي إحنا عملناه على أرض الواقع، نركبه مكانه. فراح برجيكم شو طريقة نقله وكيف التركيب في أرض الواقع. في نقطة مهمة ما غطيناها، إنه في حال شخص ضغط الزر هذا بشكل مطول ضل ضاغط عليه، إحنا عملنا شورت بوش، اللونج بوش مش محسوبة. إذا أنا حابب إني أستلم تنبيهات عند الضغط بشكل مطول، راح أضيف كمان خيار على السينز في شيلي، راح أضغط على اد مور، راح يكون اللي هي اور يعني أو. إذا تم الضغط على الشيلي 1 بلس لونج بوش on any change، بهاي الحالة أنا فعلت إنه في حال انضغطت ضغطة قصيرة أو ضغطة طويلة، يعني بحط الاحتمالات كلها اللي ممكن تصير على باب المنزل، وإني أستلم تنبيهات برضه بهاي الحالة. فبعمل سيف. بهاي الحالة لو في شخص ضغط ضغطة طويلة مباشرة راح أستلم تنبيه على المساعد بهاي الحالة. إذا حاب أضيفها كمان على الجرس نفسه، بإمكاني كمان أضيفها بالويب هوك. بإمكاني أحط خيار على الويب هوك إنه في حال تم الضغط احتمال جديد اللي هو تيست 2 مثلا من الساعة 8 نفس الشيء إلى الساعة 12، في حال تم الضغط نختار هنا اللي هو لونج بوش. بهاي الحالة أنا بتحكم بموضوع إنه إذا حاب أستلم تنبيهات على الضغطة الطويلة وعلى الضغطة القصيرة. فهلا الآن لو ضغطت ضغطة طويلة مباشرة رن الجرس واستلمت التنبيهات اللازمة. فالخيارات حلوة وجميلة، يعني الخيارات حلوة وجميلة، أنا بتحكم بالموضوع زي ما بدي. خلينا نروح على تركيب الجهاز الفعلي الآن. الآن في أرض الواقع طريقة التركيب بشو رح تختلف. رح ناخذ البارد من أرض الواقع من مكان التركيب، فما بنحتاج البارد الموجود هون، لكن رح ندخل البارد الموجود في أرض الواقع على الكليمن، والحامي رح ندخله أيضا على الكليمن بهذا المكان. هلا شو اللي موجود في الحقيقة واحنا مش محتاجينه؟ مش رح نحتاج هذا الخط الحامي بالواقع، لأنه هو أصلا موجود على المفتاح فعليا، واحنا واصلنا في مكان الجرس فقط السلك هذا واصلنا على مكان الجرس اللي هو طالع من المفتاح. فاحنا فعليا رح ناخذ السويتش هذا نلغيه، ورح نروح زي ما احنا على ارض الواقع بهذا الشكل. راح نروح بعد ما اقلص الاسلاك هاي الاطوال المناسبه، فهذا هو الشكل النهائي. وراح اغير الكلمه هاي مش محتاج خماسيه، راح احط بدالها ثلاثيه. فراح اخذ هذا التصميم زي ما هو على ارض الواقع. هذا هو شكل المخطط بعد ما تقلص، ضل علينا نجمعه. الان في ارض الواقع عندنا سلكين باللون الازرق، بدنا نحدد مين منهم اللي جاي من الكبسه ومين منهم الخط البارد. وعشان نستطيع تحديدهم لازم نضغط الكبسة بشكل مطول. خلينا نروح على الكبسة. راح أحط تيب على الكبسة واضغطها بشكل متواصل عشان أفحص بالتستر من الجهة الثانية. حددنا الآن إنه هذا هو الخط اللي جاي من الكبسة، راح أعلمه بتيب أحمر. الآن حددنا الخط البارد والخط اللي جاي من الكبسة. تبقى علينا تمديد خط حامي بشكل مباشر، أنا مددته بشكل مسبق. هذا هو، أخذته مباشرة من القواطع من هون. أنا عامل تمديد لشيلي اي ام، بحسب استهلاك المنزل ل6 نقاط، فحاط كلي من هون، أخذت منها مباشرة وطلعته للأعلى. فالمكونات كلها موجودة اللي شرحناها في السابق. خلينا نجمع الجرس. الآن الأمور كلها واضحة، والعملية عملية تجميع أسلاك في أماكنها. الخط البارد مع الخط البارد، والخط اللي جاي من السويتش على الاس دبليو، والخط الحامي مع الخط الحامي. وهيك انتهت عملية التركيب، وراح أجمع الجرس كامل في مكانه. إن شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا فيه. لايك وسبسكرايب. السلام عليكم.